السلام عليكم. عندك بقايا ديال الكيك، كيكة بردات ليك ما عرفتيش شنو غادي ديري بيها، اولا درتي شي كيكة وتهرسات ليك، غادي ناخذوها نفرتتوها بهذا الشكل، نستعنوا بشي فرشيطه ولا حتى بيدينا. ضفت ليها جوج معالق كبار ديال المربى ديال ال fraise، تقدروا تضيفوا اي نوع كيعجبكم. ناخذوا ال moule ديال الكاب كيك ونفرشوا ليه الكويغطات ونبداو نحطوه في الطبقة الاولى. اما بالنسبة للطبقة الثانية فغنحتاجو sachet ديال ال vanille، sachet ديال ال flan، جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، جوج معالق كبار ديال المايزينا، ونص لتر ديال الحليب، ونخليوهم حتى يوصلوا لمرحلة الغليان. كنضغطوا على الكيك ديالنا بشي كويس اولا شي حاجة ونخويو الخليط اللي وجدنا من الفوق، كيكون هذا هو القوام ديالو. بعد ما يبردوا لينا ال mini cakes ديالنا نزينوهم بالطريقة اللي بغينا، وبصحه والراحة.